عليكم. هاد التحويلات المالية اللي كيديروها الأبناك هي أرخص طريقة باش بنادم يحول الفلوس لشي واحد. أنا كيبان ليا بلي غير منطقي باش يبقاو الناس يبداو يصيفطو الماندا بالطريقة العادية. إلا صيفطتي غير 200 درهم غادي تخلص عليها 35 درهم. هادشي كيبان ليا كتير بزاف. هاد les frais هادو ديال transfert d'argent راه طالع الاخوان، طالع بزاف. راه هادشي الا جيتي تجمعو غادي تلقى بلي راك خسرتي واحد المبلغ كبير، خصوصا دوك الناس اللي كيصيفطوا الفلوس بزاف. انا كيبان لي الحل الوحيد اللي خدام ومزيان هي هاد القضية ديال التحويل البنكي. تحول الفلوس من البنك غادي ياخذوا لك غير 8 درهم فاصلة 50.